المرحوم عبدو الشريف من مواليد الدار البيضاء سنة 1971. تعرف على موسيقى عبد الوهاب وأم كلثوم وفيروز من خلال أبويه اللذان كانا عاشقين لهذا اللون الغنائي. في سن المراهقة سقط في حبال غرام فتاة الحي، فيهدي له أحد أصدقائه شريطا لعبد الحليم، فيخرج عبدو من غرام الفتاة لغرام موسيقى عبد الحليم، فيغني رواء عبد الحليم وأتقنها حتى اعتبرته مصر الابن الشرعي لنهر النيل، فلقب بالعندليب الجديد. لم يكتفي عبد الشريف بغناء روائع عبد الحليم، بل أنشد الملحون فأتقنه، وغنى راحلة فبرع فيها، وغنى بالفرنسية فتكاد تظن أنه فرنسيا، أتقن فن شجوري وغنى لسليم الهلالي. في 8 مارس 2024 وافته المنية على إثر وعكة صحية، ليترك صدمة عارمة داخل أسرته وعشاقه داخل المغرب وفي الوطن العربي. رحم الله عبد الشريف وأدخله جناته وصبرنا على فراقه. حبيبها لست وحدك، حبيبها حبيبها لست وحدك، حبيبها حبيبها أنا، حبيبها أنا قبلك وربما جئت بعدك وربما كنت مثلك، حبيبها حبيبها حبيبها.